كتفونا في ربعه، الدشره هذيك كاع تضرب، جلدونا جلدا. وهذا الخطرة عيط لي grada، عيط لي grada، قال لي اسمع، قال لي واش رايك تجي معايا لدار خالي في الجبل؟ روحوا لدار مالي يسكنوا تحتها وخالي يسكن في الجبل فوق. قال لي نجوزوها ماركه. كنا في عطله تاع 15 يوم، كنا صغار شويه، كنا نقراو في ال CEM هكاك. انا قلت له والله غير واقيلا نجي. قلت له بصح نجي للجبل يا ودي؟ قال لي الطبيعة وهو نقي، قال لي تعيش معيشة ماشي normal. قلت والله غير واقيلا نروح، الله يربح. قلت له كرهت من la ville، السركاله، la sonnette، دودانات، الحفر، الغبار، الدخان تاع الكيران. قلت انسان éviter شويه، يشم شوية هوا نقي، ياكل قريوصه. قلت لبابا، تريديت مع بابا، بابا قال لك روح. نضنا غدوه من ذاك الصباح بكرنا، انا، grada، امين الشيطان، مصطفى الكاسك. امين الشيطان كي يكون الله يجعل الخير، ان شاء الله يجوز vacances شباب. تشارجينا في ال car والانطلاقه، car ينطح car، طاكسي ينطح طاكسي، stop ينطح stop، stop ينطح car، car ينطح car، ومازال ما لحقناش يا صاحبي. طبنا من قاعد هلكنا. enfin لحقنا لدار مانو. دار مانو جاية لتحتها، بلاصة بعيدة شويه. لحقنا لدار مانو، مانو استقبلتنا، مانو الله يبارك جا استقبلتنا، استقهوينا عندها. قال نروح نطلع عند خالي الجبل. قالت لهم ريحوا استقهواو، قالت لنا تعشاو ونرقدوا وغدوه الصباح ان شاء الله اطلعوا. عشتنا مانو شباب، كفرشتنا في الصالون، رقدنا في الصالون. مانو ربي يعيشها والله غير تهلط فينا. صباح ربي دات لنا كسره بالمعجون بالحليب، والله الله. انطلاق على بركة الله، لحقنا عن طلعتها الجبل، كنا في ربعه، درنا stop، واحد بغى يحبس لنا، هاربي ما بغاش يحبس، تراكتور ما بغاش يحبس. grada قلنا اسمعوا نتمشاو شويه، ما بديكش واحد يرفدنا. كيف انا نمشي ونطلع الجبل يا ودي؟ قلنا نتمشاو دوك ويجوز واحد يرفدنا. بدينا نتمشاو على بركة الله، سير طالعين دوقه دوقه حتى نلقاو، حاشاكم واكرمكم الله، نلقاو واحد الحمار خارج. grada غزر في امين شيطانه، راهو يجروا لعنده. واش كاين؟ يتضاربوا شكون اللي يسوق. انا نسوق، انا نسوق. اوه حمار ولا ذي استر واني نشوف فيها حمار ولا واش كاين؟ قلت لهم اسمعوا جماعه، واش سوقوا؟ قال لي انا نسوق، اطلع اطلع. بداو يتضاربوا. يا قلت لهم بركة ما تجيحوا، خلاص. قال لك نديروا الداله. ايا قلت لهم ديروا الدالة وتكون على ربي. المهم نطلعوا. اتشارجا grada هو اللي بدا يسوق، اتشارجا مورا امين الشيطان، تشارجا مصطفى كاسك، وانا كنت مين ونتشارجا انايا. الحمار هذاك برك ما حبش ينوض. قال لي هبط يا السمين هبط. قلت وين نهبط؟ اهبط. قال لي تقرضوا. قال لي شو بك دير؟ قال لي اهبط. قال لي طبع طبع واطلع. واش موبيلات فيسبا واش كاين؟ اهبط انا قاعد طبع في الحمار هذاك، شو طبع الحمار ميت. طبع الحمار، طبع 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 طبع، الحمار بدا يمشي. تشارجيت تشارجيت معاهم وبداو ايها اوقش اوقش. قلت له قاعد تعرف الاسبابات؟ قال لنا مربينا، وش بيك؟ قلت له هذا اخوك ويفهم لك. المهم هذاك الحمار مسكين طالع عن بالك وشنو، غير جبدوا البياله في الطلعة، قلعوا الجم طارق ودخلوا عليه بالزهر طريق كاع وما يضربوا فيه. او قش قش تر او قش تر. الحمار هذاك ما جينا لحقنا للفوق بالسيف، لحقنا للفوق حلتنا. امين الشيطان قال مازال ما خرجش الكرسه. قلت له واش راك حاب دير؟ قال لك نعاودو نهبطوا نضربوا به دوره. واش ضرب به دوره يا ودي؟ نوض الحمار نسلموا على راسو. قال لك حلتنا. قلت له ما يمشي يا راه كاع حلتنا. واش انا ما نزاش وما ينزاو وحدهم، انا شيخ. عاود نهبط بالحمار هذاك، هبطنا به واحد يوستي في الطابلو، هبطنا الشيخين، الحقنا حتى لتحت. ايا قاعد دار rond-point. امين شيطان طلع يسوق، الله يجعل الخير. امين شيطان راح يسوق حمار، امين شيطان يدو مالحه، الله يجعل الخير. عاودنا في الطلعة هذيك والحمار مسكين يباتيني باتيني. الحمار هذاك برك خلاص قاعد في الارض، انسينات كولا كولا الحمار، جبدوا له بياله، parce que امين شيطان هكذا كي يسوق حاجة راحت، سوا حمار سوا طوموبيل سوا car اللي جات. بداو ينوضوا فيه ما حبش ينوض. الحمار هذاك تكسر في الارض. قتلناه، قلت لهم جماعة قتلناه قتلناه من الاخر. grada جابوا له حشيش، جابوا له الماء، وكلوا له. الحمار هذاك عاود فطن، عاود ناض عاود ناض. قال لك هاي تشارجا ويا امين. قال لك تشارجا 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 كالعادة. امين شيطان، grada، مصطفى كاسك. طلعت انا ويبرك الحمار. ياسمين هبط قالك عاود طبع. عاودوا لي مقبيله، هبطت انا عاود طبعت طبع طبع طبع. الحمار بدا يمشي، شارجيت ويعاود يبرك الحمار. قالوا له شوف، قالوا انت طلع تمشي. كان نطلع نمشي انا يا جماعة، نطلع نمشي. قالك عاود طبع. نص طلع قال نطبع في الحمار هذا، كان نجي نطلع يدبرك. عاود نحبط انا، عاودوا. عاودوا فيريفاو وكلوا الحشيش طولوا الماء، عاودوا تشارجينا. طبع طبع طبع، وإسحاق سمينا يطلع. تشارجيت، الحمار مسكين هذاك طالع. شوف، نضمن لكم حاجه، هذاك الحمار قرصت له les amortisseurs arrière، راحوا les amortisseurs، غير يعاودوهم. الحمار هذاك مسكين طالع هكذا، طالع يعاني ويتمايل. الحمار هذاك شبعوه صاد، ولا غير ضربوه ضرب مبرح. عباك رقبته هنايا رجعوه كاع دم ويضربوا. وقلت لهم: يا ودي انا بليس، يا ودي هذا حيوان. قال لك: هذا حمار ماشي حيوان. تسمع، هذا خوك. طلعنا هكذا طالعين بيه، لحقنا للدشره، طولنا قبل الجونيه كاع طالعين بالحمار هذاك. لحقنا الفوق، كان قريب ياذن المغرب، كانت معنا شي هكذاك. لحقنا لقينا الغاشي، هما هذوك الناس بحر لهم الحمار، ما في الحمار ثمثم يهبط لتحت الواد، يعمروا الماء ويطلع بالماء هذاك. الدنيا هذا كاع يشربوا منه، والغاشي هذاك يستنى. حنا بالنا كاش عرس ولا كاش جنازه، ما بالناش واش كاين. وما كانش في الحمار، جايين به في ربعه، وما يتضربوا، ما كانوا يشوفوا فينا. وبدينا نسمعوا: هاوليك هاو جا، هاوليك، الحمد لله هاو جا، هاو جا. وامين الشيطان مازالوا ترس او قش يدرس. شافوا امين الشيطان يضرب فيه، وحنا راكبين في اربعه. الحقنا الثم لعندهم، نزلنا. قال لك: احبط، شاك دير؟ احبط احبط. نحن هبطنا من الحمار هذاك، والحمار هذاك يطيح في الارض، طب مات كولا، حمار كوليناه. دوك امين الشيطان تمدلو، شوف، تمدلو بورش ما maison يكوليها لك. كيف حبيتو حمار ما يكوليش يدو مالحه. واش درتو؟ قتلتو الحمار، هذا هو رزقنا، هذا واش عندنا. داروا كاع بينا، واحد طرونقلانا، واحد ضربنا، جبدونا منا، كتفونا. واش درتو؟ قتلتو الحمار، بالكم طوموبيل هذا، واش راك دير؟ كاع ساكتين، ما فهمناش كاع باش تبلينا. يا ربي سبحانه يخلص فينا، parce que عذبنا خلق من خلق الله. كي امين شيطان واش تصدقون يدخل جهنم direct، parce que عنده ما عذب، عذب العباد، عذب الحيوانات، كيف بيتو ما يتعذبش؟ لازم يتعذب. قال لك: اديهم جهة مليح. داونا، شافوا الحمار، الحمار مات مات، OK، طرس راح الموتور تاعو طرطق. كتفونا، قال لك: كدبهم في الشجرة اليوم جدو كيما جدو. داونا الشجر، كتفونا هكذا، لا اني شايفك، كتفونا هكذا هكذا، كتفونا يدينا، خلي ظهرك l'arrière. كتفونا في اربعه، طب شلخونا التريكوات، نحاولنا التريكوات. واحد من جهة موت، اوه، قال لي: بالله فمك، ويحط لي بلولانيه، باكي يدو تاع بطاطا وتاع خرشف، حط لي بها على الظهر. نقول لك حاجه، هذيك الخامسة كل نوريها لكم، مازالها حشمت نوريها لكم، حشمت كاع الفيستا برك البرد. قال لي: بلا فمك. بقينا هكذاك، عرفنا ربنا كما خلقتنا هكذاك، والو ما خلاو حتى تشليقه لاصقه، هاي من فوق لتحت باش الضربة تكون لحم في اللحم. جابوا السباتي، جابوا المطارق وتستفوا. تيشي موري راح تصرا فينا اليوم. تستفوا كاع تستفوا، وبداو، قالوا: يا بالواحد en avant. وبداو، كان امين الشيطان هو الاول، امين الشيطان قراده، وانا في الوسط، ومصطفى كاسك منا. وبداو، بدا يضرب، ضرب في الاولاني، وامين يعيط، deuxième غادي يعيط ويلحقوا لعندي. وانا شحال عليا كنت ملحم، هما كانوا كاع رقاق سلوقي. يلحق عندي الضربة يزيد لها، ولا انا كنت راكب اللور. قال لك: انت بسبابك انا اللي قرأتو. يلا ماشي هو اللي كان يسوق، هما ينجلد وحده وحنا نجلدو معاهم. سلاخ يجي عقب، سلاخ سلاخ، اللي تلحق قالتو سلاخ، وحنا يا اي ظهري يحبس. واحد النص ساعة ما يجدوا فينا. هذيك la chaîne بقات غير الدور تيجي مريرة، اللي يضرب يعاودوا لي دي la chaîne باش باش واللي يلحق لعندي يجري لي كاع واش كاين. حتى نشوف واحد جاي يجري: حبسوا، وانا ما نضربش، وضربوا وحدكم، ماني جاي. تسمعوا قراده: يا خالي خالي. خا قراده ما فهم فيها والو. خا قراده بربي جاي لعنده للدار، جا لقانا عرايه، لقانا كاع les cicatrices، حمار وحشي، ولينا كي حمار وحشي. قال لهم: يا ودي حبسوا، واش راكم ديروا؟ استروهم. قال لهم: يا ودي قلت لنا الحمار. يا ودي، قال لهم: اصبروا نتفاهموا، استروهم استروهم. خالق قراده جاي يضرب، حتى قال مع شيء تضرب. لو كان ماشي هو اللي سلكنا كنا راح نضربوا واحد السبانه، راح نضربوا هذاك راشد باش تخلص او غير يدوروا. سلامة خلق راه اللي سلكنا، الحمد لله يا ربي انا عايشين.